عندي كم مرة بدلته لحد ما فسرت دليل شنو العطل مالته. طلع العطلات مالته تصير بهذا المكان الشريط مالته، يصير انه تنقطع هاي البنات مالته، يصير بيها قطوعات ويعتلق عندك ضوء ايرباك. كنت اني كل شهر ابدل لي واحد، هسه بديت اصلح بيها. تصليح مالته انه تفتحها وتشوف وين القطع عنده وتخليه بنقطة صالدة وتلزقه بأميري. يبقى الشد مالته مو صعب، سهل، بس شنو تعرف الميكانيكية مالته. شد مالته انه هذا الشريط تجي انت، فاول شيء اللفة لفة اعتيادية على هذا المحور اللي بالنص، اوكي. طبعا هو عندك واحد طويل واحد قصير، طويل هذا الطويل وهذا القصير، اوكي. التنكة للاخير بعدين هذا بعد ما بمجال للاخير هنا. زين هسه تجي على هاي بيها شرخ. عندك واحدة هنا برتقالية، هي هاي علامة بها اكو منطقة هنا شفافة. إذا صارت هاي المنطقة البرتقالية على هاي العلامة المنطقة الشفافة، إذا معناها إنه السنتر مالته صحيح. أنت شو تسوي؟ هاي البرتقالية اكو بصفة واحدة هيجي محدبة. هاي المحدبة تصير بالشريط الأول، والثانية تصير على الشريط الثاني. يعني هسه هاي المحدبة هكذا هيجي، خليها على الشريط الأول، والثانية هاي السودة الثانية تصير على الشريط الثاني. طبوها بهاي الطريقة. طبعا شوية انت بدي تدفع بيه والطبوه لأنه متنك هيجي قاعد. هسه شوف لما تيجي تفر بيه لحد ما توصل هاي البرتقالية، تقدر انت بعدين تحسب عدد الفرات. زين انتهينا من هاي العملية. خليه يجي، تجي تجيب هذا الصفحة الثانية اللي هي شنو، تنزل وياه بالضبط هيجي كلها كبس من جميع الجهات، والمحور اللي هو همتين كبس من جميع الجهات. من هنا أو من هنا. هذا شنو على مود يلزمه ما ينشلق، لا بالعكس. طبعا بالمناسبة الإضاءة تعبانة ومدها بغاوة. شوف هاي بيها مثل الرجلينات تقعد بالضبط هنا. شوفوا هاي لاحق بالنص، يتبعون لما هاي الرجلينات. بالمناسبة هاي شو عندك انت؟ عندك هاي الرجلينات وعندك هنا مثل العلامة قال لك اياها تقعد بنص هاي العلامة. شوف انا متجه. هسه تجي انت بعدين شلون السنترة. هاي الجهة تصير لي جوا البين مال فيش، وهاي تصير لي فوق. شوف هنا أنا ما طلعت لك برتقالية، إذا بعد تفرها بالعكس. ماكو برتقالية تفر بالعكس. هيجي هاي تنك هنا، هاي فرة، هاي فرتين، هاي ثلاثة، هاي وحدة. شوف هسه هاي البرتقالية لما تظهر لك بالنص يعني معناها هاي البرتقة الشفافة، يعني معناها السنتر مالتك صحيح.